جاهزين على اسئلتنا؟ ان شاء الله. عندنا مجموعه اسئله. السؤال الاول الي وراح اختار اثنين من البنات يسالوك. انتم صريحين؟ تمام. ماكو واحد ما يشخر، كلنا نشخر. دقيقه. من يشخر بالليل اكثر؟ والله هو فاليوم سجلت انت؟ سجلت؟ اي سجلت. زين دقيقه حتى اصدق. من يشخر بالليل اكثر؟ هو والله هو والله؟ والله لا طيب. تحلفين وحتى بصدقك ضربة والله. بي. صدق؟ والله دقيقة اعطيني مخدة واحدة. يا بتقول هو مرات يشخر هواية بالليل، فأنا شو أسوي؟ أضطر شو أسوي له من يشخر كثير؟ والله هو كافي بسطع فوق. يابا يشخر حقه. زين. مرة واحدة وكنت وهو فلاونزة. هو ترى يشخر مو شيء عيب، هو يقول هي تشخر وأنا مسجل لها، انا سجلت الصبح انا سمعت التسجيل وراها مسحته. وراها ايش قالت؟ إيه. قالت لي اني انت هم تشخر، قلت زين. لها اني كان بالليل. زين أنت حذفت التسجيل لا لا؟ لا سمعت اياه. وراها حذفته؟ اي حذفت. حذفته. زين شو والله سوينا المايك يمك شلون تشخر هي؟ زين هو بما انه قلدت شلون تشخرين قالت لي لا، قالت لي إيه. حسجل لك ومن الشوف. حلو قلت دقيقة. لها انا ما اشخر، كان باللي حسجل شوف، لك ما سجل. هاي الشخيره اللي انت سويتها يعني ناصي، انا اشوفها موسيقى بالعكس يعني ما مأثر. زين هو شلون يشخر؟ كنت فلاونزة. وكانت فلاونزا. هو شلون يشخر؟ الغاز. ابو الغاز. وشو اكبر ولا عاد؟ زين والله شلون يشخر؟ اذا قلدتيه راح تتسحب. خشمة. شلون يعني؟ شلون؟ هاي بطل شهر. ما سمعتوا؟ انتم هناك ان شاء الله بالحلقه تشوفوها، انا اللي موجودين ما تشوفوها. هي تقولي شيء وراها شلون وراها ساعك وساعك. يابا هو حقه يتعب وهي حقها يعني عدا طفل وعدا كذا،